ازاي تجنن الشخص النرجسي لما يعمل معاك الصمت العقابي وتخليه يستفز منك جدا وتقلب عليه الترابيزة والموضوع كله يتقلب ضده هو. اول حاجة الشخص النرجسي بيستخدم الصمت العقابي لان هو شخص ضعيف. انت بتبقى فاكر ان هو شخص قوي لان هو قادر يأذيك ويأثر فيك، بس هو بيلجأ للطريقة دي لان هو شخص ضعيف. هقولك ازاي. الشخص النرجسي بيستخدم الطريقة الغلط اللي يقدر يجيبك بيها لان هو عارف ان الطريقة الصح اللي بالعقل والمنطق انت هتكسبه فيها. يعني تعالى كده افترض معايا ان الشخص النرجسي استخدم العقل والمنطق في الزعل اللي حصل بينكو. انت اللي هتكسب طبعا، لان بالعقل والمنطق هو اللي غلطان وهو مش عايز يطلع غلطان، فمش بيستخدم عقله اصلا، فمش هيقدر يجيبك بأي شكل تاني غير ان هو يأذيك، وده ضعف منه. طيب لما يعمل معاك الصمت العقابي تعمل ايه؟ اعمل نفسك مش واخد بالك ان هو عامل معاك الصمت العقابي. انت مشكلتك ان انت بتوصله ان انت فاهم كل حاجة، وان انت عارف ان هو عامل معاك الصمت ده لان هو متضايق منك، ولو تجاهلك في يوم من الايام برضو بتوصله ان انت واخد بالك ان في صمت وان في تجاهل. فبتبدأ تعمله اللي هو عايزه بالظبط، بانك تروح تصالحه وتحاول تحل معاه الامور. لا، اعمل نفسك مش واخد بالك وتعامل معاه على انكم متصالحين. يعني مثلا طفل بيعيط عشان يلفت نظرك عشان عايزك تعمله حاجة معينة، لو هو لقاك ان انت مش واخد بالك ان هو بيعيط اصلا هيسكت. فهنا مع الشخص النرجسي تعامل معاه عادي ووريله ان انت عايش حياتك عادي. يعني لما تلاقيه قاعد جنبك قوله الفيلم ده بيضحك قوي بجد، فهيلاقي ان انت مش حاسس اصلا ان في حاجة وان انت بتمارس حياتك الطبيعية مع نفسك ومعاه هو. وبعدها اقوله مش عارف اعمل ايه النهاردة، اروح الجيم ولا افكس؟ هفكس احسن. يبقى انت كده بتاكل وبتشرب ومبسوط وعايش حياتك ومفيش عندك مشكلة معاه. هو هيلاقي ان هو عنده مشكلة مع نفسه ومعاك انت شخصيا، وهيحاول ان هو يدور على حل وان هو يلفت نظرك بأي شكل ان هو زعلان منك، فهيضطر ان هو يتكلم.